ما معي مصاري، فيك تطلعني؟ بس سرقوا لي محفظتي واجري كثير عم توجعني، عندك مانع اذا بتوصلني بس شوي قدام؟ سلامتك حبيبي. هلا لك. عم صورك معلي؟ هلا لك. شو حدا اخذهم؟ طلعني؟ هودي كنا نعملهم وقت كنا صغار. شو؟ ضاعوا مسؤوليات. شو تاخذني او لا؟ اخر الشارع؟ عال. ما معي ليرة بس على ال rond-point هونيك. ميرسي. ليش ما معك مصاري ولو؟ حدا سرقني؟ ها؟ شو في اعطي سبب تصدقني؟ عم شوف مين بيطلعني ببلاش، عم بسأل شخص ورا شخص، عم بقول لهم ما معي مصاري، بشوف مين بيطلع لي ببلاش و ميرسي انه طلعتني. بالعكس مش كل شيء مصاري، المصاري بتشتري اكل وشرب. مزبوط. بس ما بتشتري محبة الناس. مزبوط. sorry انا كنت عم صورك وحابب اعطيك هدية اذا ما عندك مانع. مصورة؟ لا. شو لك؟ هيدي لإلك. ليه؟ عم بجرب شوف مين بيطلعني ببلاش واعطيه مصاري. هيدي لإلك، إذا فيك تنزلني هون أنا ماني رايح محل. وين بدك تروح؟ تفضل. 3:45 بتوقيت بيروت. هلا لك. موجز الأخبار من لبنان. هلا لك. عن جد شو؟ عن جد؟ هلا لك. لأن وصل كنت بدك توصلني ببلاش بقى cadeau لإلك. ليه؟ هلا لك cadeau. عم شوف مين بيطلعني. عن جد عم تحكي؟ عن جد عم بحكي. عم صور فيديو إذا ما عندك مانع. لا ما عندي مانع. هيدي إلك. هلا إلك cadeau. عيب يا زلمة. تفضل. هلا إلك. لا عيب. بلا بلا. لا لا ما بقبل. عن جد عم تحكي؟ عن جد عم بحكي، ما بدي شيء منك. كلك ذوق. انه ايه عادة انا بقول ايه طلع تقول ايه للعالم هيك؟ انه اذا ما معه شو بيعمل؟ اوف بضل واقف على الطريق. شو تفاجأتك؟ كنت عامله انت وصغير؟ انه شو؟ انه كنت كيف انا توزع مصاري للعالم؟ هلا لك. بس في شرط وحيد، بدك تطلع ركاب بلاش وتعطيها. ايه فيك؟ الله يرزقك. بس عندي شرط واحد. تفضل. ثاني شخص بده يطلع بال service طلعه ببلاش. هلا بيطلع شخص معك على الطريق. ايه بطلعه ببلاش. deal؟ ايه. هلا بس شوف شخص ناطر service بتطلعه ببلاش. شخص واحد. okay. مدام اليوم ما حتدفعي رح ياخدك حسن. انا رح خلي اولادي يدعوا لك. والله؟ وان شاء الله بالاوضاع هيدي السيئة تتغير ويرجع اللبناني هيك يحب اللبناني وكلنا هوية وحدة هي هوية لبنان. ايه. انت بتحب المسيح وانا بحبه، بتحب العذراء انا بحبها، بتحب محمد انا بحبه، بتحب الانسان انا بحبه، بتحب بوزة بتحبه. اول شخص حطلعه ببلاش. ثاني شخص، ثالث شخص. لا شخص واحد. واحد يحملهم بعد ما طلع معي حدا. شو؟ ناطر. طيب ما طلع معك حدا؟ منين انت؟ انا من لبنان. وانا من لبنان. صافي صافي. مش احلى شيء هيك؟ الله يخليك. شو قولك كم شخص طلعني اليوم؟ ما بعرف، انت شو؟ قول رقم. 3؟ 10 صاروا. 10؟